الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لك الحمد يا من بالهداية أنعما، وللفضل أولى والمحامد ألهما. لك الحمد يا ربي كما أنت أهله، كثيرا دواما يملأ الأرض والسماء، على نعم قد أسبغت كل لحظة، فسبحانك اللهم مولا ومنعما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى عليه ربنا وسلما، ما لاح نجم نير وسط السماء. وعلى جميع الآل والأصحاب صلاة وسلاما دائمين إلى يوم المآب. أما بعد، فيا أيها الصائمون، اتقوا الله في زمان فطركم وصومكم، وراقبوه في سركم وجهركم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الصائمون، لقد مضت من شهركم بواكره، وضلت أواخره، وذهبت فواتحه، وحلت خواتمه، ويوشك ضيفكم على الارتحال والانتقال، فاغتنموا بواقيه قبل أن تذهب أيامه وتقوض خيامه. فإن الخاسر المحروم من أضاع موسم الهبات والنفحات، وفرط في شهر البركات والرحمات، فما أخسر متجره ونصيبه، وما أعظمها عليه من مصيبة. أيها الصائمون، طوبى لمن رتل القرآن وتلاه، طوبى لمن أعطى الفقير وأغناه، طوبى لمن صام وكف عن الناس شره وأذاه، طوبى لمن أحيا ليالي رمضان بالقيام وصان صومه عن الآثام، طوبى لمن يسارعون في الخيرات ويرغبون في الطاعات ويستكثرون من الحسنات ويبادرون إليها خوف الفوت بالموت. وقد مدح الله أهل الإيمان بأجل الصفات وأعظم الحسنات، ومنها المسارعة إلى الخيرات والجد والرغبة في الطاعات. قال جل وعز: ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون، يؤمنون بالله واليوم الآخر، ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات، وأولئك من الصالحين. ومدح زكريا وولده وأهله بذلك فقال: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ولا قبيحة يقبح عليها المرء كالتثاقل في الفروض والواجبات والتكاسل في الطاعات،
والمسارعة بالمحرمات والمسابقة إلى المنكرات. قال الله جل وعز: وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. فيا مصرا على الذنوب، أما آن لك أن تتوب؟ يا غافلا عن ذكر مولاه، إلى متى أنت محجوب؟ يا غافلا عن شهره، يا منشغلا بلهوه، يا من يسحب رجلا لا تكاد تنسحب، يا من إذا دعي إلى الخير لم يستجب. بادر الشهر العظيم وأقبل على الرب الكريم، وخلص نفسك من الفتور والتواني، ومحص طبعك من الكسل